واحنا موجودين في مؤتمر الصلاة علشان نصلي، ولما نصلي هيحصل ايه؟ هنتغير، مش كده؟ ولا هنصلي ومش هنتغير؟ لو صلينا صح هنتغير، والتغيير هيبقى عملية مستمرة متجددة في حياتنا. كل يوم نتغير إلى تلك الصورة عيني. عاوز تتغير؟ عاوز تتغير؟ في ناس حالها عاجبها، لا أنا كده كويس ومش عاوز أكتر من كده. هتفقد كتير. قول له يا رب غيرني وخليني على صورتك. قول له يا رب بدلني واظهر انت فيا بمجدك. امين. عاوز اتكلم في المؤتمر ده بصوره عمليه اكتر. عاوزين نتعلم حاجات عمليه نعملها في الصلاه علشان نتغير. فاسمحوا لي النهارده ابدا بعض الخطوات العمليه. انا اتعلمت الحقيقه 7 خطوات، ومين عارف يمكن يزيدوا مع الوقت. 7 خطوات للصلاة المقتدرة، للصلاة اللي نقدر نقول عليها إنها بتبدل، بتنقل الجبال، بتستحضر إيد ربنا، بتستحضر قوة ربنا. الصلاة اللي من خلالها بنشوف مجده. 7 خطوات عملية. مستعدين نبدأ الرحلة مع بعض؟ مستعدين؟ طيب. خلونا نقرا من الاول بعض الاعداد. رساله يعقوب الاصحاح 5. طلعوا معايا رساله يعقوب الاصحاح 5 من فضلكم. عدد 13. على أحد بينكم مشقات فليصلي، أما سرور أحد فليرتل، أمريض أحد بينكم فليدعو شيوخ الكنيسة فيصلوا عليه ويدهنوه بزيت باسم الرب، وصلاة الإيمان تشفي المريض والرب يقيمه، وإن كان قد فعل خطية تغفر له. اعترفوا بعضكم لبعض بالزلات، وصلوا بعضكم لأجل بعض لكي تشفوا. طلبة البار تقتدر كثيرا في فعلها. طلبة البار تقتدر كثيرا في فعلها. تقدر تعمل ايه؟ ايه حدود قدرتها؟ ايه حدود قدرتها؟ على قد ايمانك على قد ما هيكون ليكي. على قد تصورك لحدود هذه القدرة على قد ما هتشوف ربنا بيعمل ايه في حياتك. لانه في مبدأ احنا اتعلمناه يمكن قلناه من السنة اللي فاتت: حسب ايمانك يكون لك. الإيمان هو الوعاء اللي أنت بتقدمه لربنا وبيملاه لك. أنت بتقدم سلطانية صغيرة، أنت حر. في واحد بيقدم طشت كبير ربنا بيملاه له. حسب إيمانك هيكون لك. حدود القدرة تتوقف على إيمانك. أرجو أن ربنا يوسع إيماننا ويزود إيماننا، وإيماننا فيه يكون بلا حدود. طلبة البار تقتدر كثيرا في فعلها. كان إيليا إنسانا تحت الآلام مثلنا، وصلى صلاة ألا تمطر، فلم تمطر على الأرض 3 سنين و6 أشهر. ثم صلى أيضا فأعطت السماء مطرا وأخرجت الأرض ثمرها. ده حدود إيمان إيليا، يفتح السماء ويقفلها. ده اقتدار صلاة إيليا. شوفوا وصل لغاية فين؟ يصلي السماء تتفتح ويصلي تاني السماء هو السماء تحت أمرك؟ السماء تحت أمرك. يعني أنت تقدر تتحكم في الأمور
أنا إلهي هو المتحكم في الأمور، وعن طريق صلاتي هبقى شريك في تسيير الأمور. المؤمن الحقيقي المصلي لا يكتفي فقط بأنه يتفرج على مجريات الأمور، لكن ليه دور أساسي في الروح لتغيير مجريات الأمور. يعني وإحنا هنا نقدر نغير في مجريات الأمور في العراق، نقدر نغير في مجريات الأمور في مصر، عملوها المؤمنين بتوع مصر وغيروا التاريخ وغيروا الجغرافيا. نقدر نغير في مجريات الأمور في أمريكا. إحنا على فكرة محتاجين يكون لنا دور كبير جدا في انتخابات جاية بعد شهر، بعد شهرين، والكنيسة مش دورها إنها تتفرج، لكن الكنيسة دورها إنها تصلي. وإيه حدود لإمكانيات الكنيسة؟ طلبة البار تقتدر كثيرا في فعلها. عاوز أقول لكم الله ليه خطة للعراق وليه خطة لأمريكا، والشيطان ليه خطة عكسية للعراق وليه خطة عكسية لأمريكا. عن طريق صلاة الكنيسة، دور الكنيسة السهرانة الصاحية، خطة الله بتتم لما نقول له لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. بس الكنيسة لازم تبقى صاحية، الكنيسة لازم تبقى عارفة دورها، الكنيسة تبقى عارفة السلطان اللي أعطي ليها من الرب. الكنيسة لها سلطان، لكن هذا السلطان لن يفعل إلا عندما تصلي الكنيسة، وعندما تصلي الكنيسة طلبة البار تقتدر كثيرا. قبل ما أبدأ أول خطوة عاوز كمان أقرأ بعض الأعداد من سفر أشعياء إصحاح 7، أشعياء 7 وعدد 10. كانت رسالة من الرب الأحاز. أشعياء إصحاح 7 عدد 10. ثم عاد الرب فكلم أحاز قائلا: اطلب لنفسك آية من الرب إلهك. خدوا بالكم، ده أول درس عاوزين نتعلمه في الصلاة. ربنا هو اللي بيقول اطلب، هو اللي بيقول اطلبوا، ده شهوة قلبه. يعني أنا مش بروح أتسول، لكن هو اللي بيقول لي اطلب، هو اللي بيعشمني، هو اللي بيديني الثقة والتراست ده. عاوز ايه؟ اطلب تجد، اسأل تعطى. اللي انت عاوزه انا عاوز اعمله. هل انت بتصلي بتبقى مليان بهذا الشعور ان ربنا عاوز يديك؟ في ناس وهي بتصلي يبقى جواها هذا الشعور: لا انا ربنا ما بيدينيش، انا بالذات ما اعرفش ليه ربنا مش عاوز يديني، بيدي للناس اللي حواليا لكن انا مش حاسس ان هو عاوز يديني. الشعور ده مش من الرب، الشعور ده عباره عن وهم من ابليس، خداع من ابليس ليك. انت غالي ومحبوب وربنا عاوز يديك، وربنا بيقول لك اطلب اطلب اطلب، هديك سؤل قلبك. اطلب لنفسك آية من الرب إلهك. بس في حاجة مهمة خد بالك: عمق طلبك أو رفعه إلى فوق. عمق طلبك، خلي طلبك يتناسب مع إمكانيات الرب إلهك. ربنا عاوز يديك، عندك هذا الإيمان ربنا عاوز يديك. كم واحد مليان بهذا الإيمان إن ربنا مش هيمنع خير عنه، مش هيمنع خير عنه. مريضة ربنا مش هيمنع عن الشفاء إلا إذا كان ليه قصد تاني.
تكفيك نعمتي لأن قوتي في الضعف تكمن. لا، أنا مش هشفيك، لكن هديك نعمة وهرفعك، وهيبقى المرض ده سبب بركة لحياتك، لكن جوايا هذا الإيمان. أنا مش مبتلى، ربنا مش بيبتليني، لكن أنا محبوب وغالي، ربنا بيديني، ربنا ما بيمنعش خير عني. كلنا آباء وأمهات، هل ممكن تمنع خير عن ابنك؟ هل في خير ممكن تقدميه لبنتك بتمنعيه عنها؟ مستحيل. ربنا عاوز يملانا بهذه المشاعر واحنا بنصلي. ربنا عاوز يديني، ربنا مجهز لي اشياء عظيمه جدا، ده اشتياق قلبه. انا مش رايح اتسول، لكن انا رايح اخد من ابويا السماوي اللي قال لي اطلب، عمق طلبك، رفعه الى فوق. طلبك ايه النهارده؟ اول خطوه عاوزين نتعلمها للصلاه المقتدره، كن محدد في صلواتك. كن محدد في صلواتك. وانت داخل تصلي خليك محدد، اطلب اطلب، الرب يقول لك اطلب. وعمق الطلب، ما تخافش. في ناس بتخاف تطلب، يمكن بسبب افكار الشيطان حطها جواك، ربنا مش هيسمع لك. ممكن بسبب خبرات فشل. احنا صلينا من اجل فلان او فلانه كان مريض وربنا خده عنده السبب. ايا كان السبب اللي من اجله انت خايف تطلب، النهارده الرب عاوز يعالج هذا الامر جواك. الرب عاوز يقول لك انا عاوزك تعمق الطلب. انا عاوزك تطلب بحسب امكانياتي انا عاوزك تطلب وانا هديك. ولما هديك هتعرف قد ايه انا غني في المجد، ويملأ الهي كل احتياجكم بحسب ايه؟ بحسب غناه في المجد. عندي الغنى، عندي الكرامه، عندي كل حاجه، وانا عاوز اديها لك لانك انت ابن الغالي. اول خطوه من خطوات الصلاه المقتدره، كن محددا في صلاتك وتعلم كيف تطلب طلبات محدده. يمكن البعض منكم يعرف ان انا على مدار 5 سنين بقدم برنامج اسمه قوه الصلاه، وبطلب من احبائي المشاركين دايما كل واحد يبقى معاه كشكول اسمه كشكول الصلاه. حقيقه انا بؤمن بكده. ليه كشكول الصلاه؟ عشان يبقى الطلبات محدده. ودي مش فكره جديده انا ابتدعتها، لكن دي فكره قديمه جدا، والكتاب بيتكلم عن سفر التذكره اللي قدام الرب، واحنا كمان محتاجين نتذكر. ومودي رجل الله كان عنده هذا الكشكول مقسوم نصين، نص فيه تاريخ الطلبات والنص الثاني فيه تاريخ ايه؟ الاستجابات. انا طلبت وانا في نفس الوقت متوقع الاستجابه من الرب. انا مش بخاطب الهواء. بنتي لما تطلب مني طلب بتراجعني مره واثنين وثلاثه، عملت ايه في الموضوع الفلاني يا بابا؟ لازم يبقى في رد. واحنا كمان واحنا بنتعامل مع الرب احنا حاطين الامور بين ايديه. يا رب عملت ايه في الامر بتاعنا؟ يا رب الطلبه اللي احنا طلبناها ما سقطتش. ده داوود يا احبائي وهو بيصلي بيقول دموعي محفوظه في زقك. الدموع اللي انا بكيتها دي ما نزلتش على الارض، لكن انت حفظتها في زقك. اما هي في سفرك، يعني هي مش قدامك يا رب، انت مش فاكرها، انت مش فاكر الطلبات اللي انا طلبتها منك. كن محدد وانت تصلي. كتير في اجتماعات صلاه انا بحب لما حد يصلي، واحنا عايزين نتعلم على فكره كلنا كده، لما يبقى حد بيصلي كلنا نكون بنسمع ونشارك في روح واحد. لأن في حاجة في الكتاب اسمها قوة الاتفاق. إذا اتفق 2 منكم على الأرض في شيء، فدي قوة تتمتع بها الكنيسة، امتياز تتمتع به الكنيسة اسمه قوة إيه؟ قوة الاتفاق. لما واحد يصلي وأخ تاني يصلي معه، لو أنتوا في البيت، وده أهمية المسبح العائلي اللي اتكلمت عنه السنة اللي فاتت، لما تصلي انت ومراتك واولادك انتوا بتختبروا مع بعض قوه اسمها قوه الاتفاق.
يا سلام بقى في اجتماع الصلاة لما الكنيسة كلها تصلي من أجل أمر واحد. لما الكنيسة تصلي وتتفق على شيء في الأرض، في معجزات بتحصل، في آيات بتحصل، إيد الرب بتمتد بصورة عظيمة جدا. فكتير في اجتماعات الصلاة أسمع ناس وهم بيصلوا بيوعظوا ربنا. في ناس تحب توعظ ربنا في الصلاة أو توعظ الناس. طيب هم عاوزين إيه؟ مش عارف هم عاوزين إيه. نفسي آخد طلبة، آخد حاجة محددة منهم عشان خاطر يعني أصلي بيها، بنختبر مع بعض قوة الاتفاق. أنا مش عارف هم عاوزين إيه. عندما تدخل محضر الرب كن محددا، واذا كنت مش عارف ما تصلي من اجله هقول لك تعمل ايه، ان الكتاب بيقول لنا. لكن حط في قلبك كده انك تقدم للرب طلبات محدده. اطلب لنفسك، عمق الطلبه، رفع الطلبه الى فوق، حط الحاجات اللي انت محتاجها قدام الرب، لان هو اللي بيقول لك اطلب. يجي زياد يقول لي اطلب، اقول له اي حاجه. يقول لي اطلب، انت عاوز ايه؟ اقول له اي حاجه. ربنا بيقول لك اطلب. ربنا بيقول لك اطلب. خلونا نكمل الايه اللي بعد كده. فقال احاز لا اطلب ولا اجرب الرب. لا، اي حاجه اللي عاوز ربنا يعمله معايا يعمله. شوفوا الايه اللي بعدها. فقال اسمعوا يا بيت داود، هل هو قليل عليكم أن تضجروا الناس حتى تضجروا إلهي أيضا؟ الله بيضجر. الله بيقول لك اطلب وأنا هديك. اطلب، أنا عندي ليك كتير. عاوزين نتعلم نكون محددين في الطلبة. هو قال لك ما تخافش. هو قال لك ما تخافش. المشكلة بقى أنت عاوز إيه؟ انت عاوز ايه؟ احنا محتاجين ان الروح القدس يقودنا ويعلمنا ايه اللي نطلبه. الكتاب بيقول في رومية 8:26، طلع رومية 8:26. يبقى اول درس هنتعلمه حدد الطلب. هنكون محددين. هنجيب كشاكيل صلاة. هنجيب كشاكيل صلاة. كل مؤمن هيبقى عنده كشكول صلاة مع الكتاب المقدس يكتب فيه الطلبات. طب لغاية الآية ما تطلع أحب أقول لكم اختبار حقيقي حصل. إني أحد إخواتي إحنا اتجددنا مع بعض وكان معايا في الكلية واتخرج وكان دكتور تخدير، وكان لنا شركة كبيرة جدا مع الرب وكان بيطلب بتحديد. وكان بيصلي من أجل تغيير بعض من زمايلنا وفعلا ربنا استجاب. وكان واحد لسه ما استجابش ليه الرب. وهذا الصديق راح السماء في حادثة عربية. والشيء العجيب إن الحد ده جه للرب في جنازته. دكتور صديق لينا وهو عارف. ولما جه للرب قلت له على فكرة دي دموع الأخ الغالي اللي راح السماء. ربنا سمع واستجاب. مفيش طلبة احنا بنطلبها باسم المسيح بتقع. هو بيقول اطلب. خلينا نبقى محددين وخلينا نطلب طلبات محددة. ولما نبقى مش عارفين نصلي ازاي، ساعات بنبقى مشوشين مش عارفين نصلي من اجل ايه. هنا دور الروح القدس. كذلك الروح ايضا يعين ضعفاتنا لاننا لسنا نعلم ما نصلي لاجله كما ينبغي. ساعات بنصلي غلط ولكن الروح نفسه يشفع فينا بأنات لا ينطق بنا. هنا الضمان. ساعات نصلي من أجل حاجات غلط. ساعات نبقى متمسكين بطلبات مش في مصلحتنا. يجي الروح القدس ويصلح لنا. احنا مش عارفين ما نصلي لأجله كما ينبغي، مش عارفين نصلي صح، لكن الروح القدس هو اللي هيعلمنا وهو اللي هيشفع فينا بأنات لا ينطق بها. هل اديت المجال للروح القدس أثناء الصلاة ليشفع فيك؟ هل تشعر بأنات الروح القدس؟ هل جربت مرة انك تصحى بالليل عشان تصلي من أجل القسيس؟ لأن الروح القدس حط المشغولية دي جوه قلبك. هل جربت مرة وانت وسط مشغولياتك ان الروح القدس بيئن جواك عشان تصلي من اجل الكنيسة تتبني وتخلص؟ هل
هل جربت وانت مرة الروح القدس بيئن فيك عشان تصلي من أجل حد في العراق ليك سنين ما شفتهوش، لكن الروح القدس يعلم باحتياجاته؟ قد إيه بفرح لما يجيني تليفون من حد يقول لي امبارح ربنا شغلني بيك وكنت بصلي لك بدموع. أقول له فعلا أنا كنت في مسيس الاحتياج إلى الصلاة. هو عارف منين؟ الروح القدس. الروح القدس. الروح القدس بيعلمنا، بيشفع فينا، بيئن فينا. من فضلك اصطلح مع الروح القدس اللي جواك واديله المجال، ولا تحزن الروح داخلك، ودع الروح يملأك، ودع الروح يقودك في الصلاة. في فرق كبير جدا بين الصلوات الروتينية بالجسد وبين ان الروح القدس هو اللي بيقودك في الصلاة، هو اللي بيعلمك ما تصلي من أجله كما ينبغي. بتسأل كتير في خدمات كتير، نصلي من أجل مين في الانتخابات اللي جايه؟ سيدي اصغر من ستي. تعرفوا المثل ده؟ عندنا مثل مصري يقول ايه؟ مسخن من سيدي الا ستي. يعني ما تعرفوش، ما عندكمش في العراق. اقرب من بعض. ايه؟ واقرب من بعض. واحد ايه؟ ادعس. ادعس من التاني. ده بالعراقي، ده الترجمه بتاعت المثل المصري يعني. طيب نصلي من اجل مين بالظبط؟ خلي الروح القدس يقودنا. خلي الروح القدس يقودنا. احنا مش عارفين نصلي من اجله كما ينبغي، لكن الروح القدس هو عارف كويس قوي. ولما الروح القدس يمتلكنا، ولما الروح القدس ياخد المجال جوانا، الروح القدس هيقودنا صح. هيقودنا صح. انا عاوز اتجوز، مش عارف اتجوز فلانه ولا فلانه، خلي الروح القدس يقودك. أنا مش عارف أمشي إزاي السكة دي ولا السكة دي، خلي الروح القدس يقودك في الصلاة. الروح القدس لو قادك عمرك ما هتغلط وعمرك ما هتاخد قرار غلط. ياما ناس أذكياء لكن خدوا قرارات غلط. ياما ناس متكلين على حكمتهم وذكائهم وخبرتهم لكن خدوا قرارات غلط. لكن الروح القدس لما يقودك هيخليك تاخد قرار صح، هيقودك تصلي صح وتطلب صح في الاتجاه الصح. لكن لازم وانت بتصلي تكون محدد في صلاتك وتطلب اشياء محدده من الرب تحطها قدام الرب. وزي ما قلنا امبارح، ما توقفش، ما تبطلش صلاه غير لما الرب يقول لك I will take care of it. ده الامر بين يدي، انا خلاص بقيت مسؤول عنه. الموضوع مش موضوعك لكن الموضوع موضوعك. التلاميذ راحوا للرب وطلبوا منه يا رب علمنا ان نصلي. الرب علمهم، قال لهم ايه؟ متى صليتم؟ ايه ما تقولوا ساكتين ليه؟ متى صليتم؟ صلوا هكذا. ايه الصلاه اللي علمها لهم الرب؟ آمين. الصلاة دي صلاة محددة؟ صلاة محددة فيها طلبات محددة؟ فيهاش طلبات محددة؟ أعطينا اليوم بس، مفيش حاجة تاني. ده الطلبة الوحيدة المحددة في الصلاة دي. شوفوا واضح إن إحنا ساعات بنصلي كلام واحنا مش فاهمين كل ابعاده. ابانا الذي عباره عن صلاه فيها طلبات محدده. كم طلبه محدده؟ واحده بس؟ 5؟ طب حد يزود؟ كم طلبه؟ لا تدخلنا في تجربة. لا تدخل. انتوا بتعدوا دلوقتي، لسه بتعدوا دلوقتي. كم طلبة موجودة في أبانا الذي؟ زياد بيقول 5 بس أنا هكسر كلامه معلش. 4 5 7 5 ولا 7؟
طب عشان ما زعلش اللي قالوا 5 وما زعلش اللي قالوا 7، خلينا في الوسط، خلينا نقول 6. طب ما تعالوا نعد مع بعض. تعالوا نعد مع بعض. أول طلبة أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك. أول طلبة إنه اسمك يتقدس، دي طلبة محددة. تاني طلبة ليأتي ملكوتك. ثالث طلبة لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على أرض العراق وعلى أرض أمريكا. حد هو بيقول له لتكن مشيئتك بيتذكر أحوال العالم؟ بيتذكر أحوال العالم؟ بيتذكر أحوالنا؟ إحنا عاوزين مشيئة الرب هي اللي تنفذ. مشيئة الرب هي اللي تنفذ. إحنا كنا نسأل اللي حصل في العراق ده كان يا ترى كويس ولا وحش؟ الناس أيام صدام أحسن ولا دلوقتي أحسن؟ والإجابة إيه؟ لا، الإجابة هي مشيئة الرب هي اللي كان لازم تنفذ. يمكن ربنا سمح بالآلام دي لناس كتير عشان الناس تعرف المسيح. قالوا الكنيسة الإنجيلية في بغداد كان بيحضرها عشرات، لكن دلوقتي نشكر الله اتملت على آخرها، رغم إن عراقيين كتير سابوا الكنايس مش كنيسة واحدة. يبقى إذا كان في ناس بتصلي وبتقول له تكن مشيئتك، تمم مشيئتك يا رب، تمم مشيئتك. كي داعش ده بحسب مشيئة ربنا ولا بحسب مشيئة الشيطان؟ داعش دي خطة شيطانية، لكن لما الكنيسة تصلي ربنا يستخدم الأمر بالعكس. لما الكنيسة تصلي داعش يخرج من الجافي حلاوة ومن الآكل أكلا. داعش يتسبب في هدم أساسات الإسلام من تحت. الإسلام دلوقتي بقي يعني واقف على أساسات بتخور، وأكثر الأشياء اللي أثرت في أساسات الإسلام قبل الميديا وقبل الرسائل اللي وصلت من خلال الميديا داعش قدم صورة حقيقية للإسلام في العالم، فتسبب في يعني أقول إيه شبه انهيار لأساسات الإسلام من تحت. دي صلاة المؤمنين لما يقولوا له لتكن مشيئتك كما في السماء. يا سلام، كل مرة وانت بتصلي أبانا الذي تبقي بتتذكري حاجة، بتتذكري العراق. تمم مشيئتك هناك يا رب، تمم مشيئتك هنا يا رب، تمم مشيئتك في الكنيسة يا رب، تمم مشيئتك في عيلتنا يا رب، تمم مشيئتك. يبقى ادي 3 طلبات: يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، نمرة 3، نمرة 4 خبزنا كفافنا. طيب ما نطلب غنى، ما نطلب غنى. الغنى حلو مش كده؟ ما نطلب غنى، اغنينا يا رب. ما فيش إن كان لنا قوت وكسوة فلنكتفي بهما. ربنا يقدر يغنيك ولا ما يقدرش يغنيك؟ يقدر. لو قلبك ميت على العالم ربنا هيديك فوق ما تتصور. لكن لو قلبك بيحب العالم ربنا هيديك على القد، لأنه مش عاوز يدخلك في تجربة. لأن محبة المال أصل لكل الشرور الذي إذا ابتغاه قوم ضلوا عن الإيمان وطعنوا أنفسهم بأوجاع كثيرة. لو ربنا شايف إن قلبك بيحب الفلوس، قلبك بيحب المال، هيديك على القد. لكن لو ربنا شايف إن قلبك بيحبه هو، متعلق بيه هو، وكل أموال العالم دي ولا حاجة، تراب يتحط تحت رجليه، ربنا هيديك فوق ما تتصور، فوق كل تصوراتك. بس المهم قلبك شكله ايه؟ ربنا مش هيديك فخ. ربنا مش هيديك فخ. لو شايفه انك حد متكبر وقلبك متكبر مش هيديك بيت كبير وعربيه حلوه، لانه مش عاوز يديك فخ، لانه شايف كبرياء قلبك. لكن لو ربنا شايف تواضع قلبك، انكسار قلبك قدامه، بتقول له رب
كل ما لي هو لك، او زي ما كان بيقول زياد احنا مختلفين، حتى لما بنتجوز بنجيب عيال احنا مختلفين، حتى يا رب لو اديتنا بيت، اديتنا عربيات، اديتنا كل ده مش بتاعنا، لكن كل ده بتاعك وكل ده هيستخدم لمجدك. صدقوني ربنا هيفيض بغنى. ربنا عنده كتير جدا اكتر من كل تصوراتنا. طلبة البار اللي بنتكلم عنها ايه؟ تقتدر كثيرا كثيرا، بس المهم حالة قلوبنا. تعالوا نكمل بقية الطلبات. الطلبة الرابعة: خبزنا كفافنا اعطينا اليوم. اعطنا خبز اليوم يا رب، اعطنا احتياجات اليوم يا رب، سدد احتياجاتنا. انت المسؤول يا رب عن تسديد الاحتياجات، انت المسؤول. كم واحد عنده ايمان بكده ان الرب هو المسؤول؟ ربنا مسؤول عن تسديد احتياجاتك. ربنا هيبعت احتياجات الكنيسه، كنيسه تتبني اسيس وتبقى على اكمل ما يكون، وهنقف قدام الرب ونرفع حجر المعونه ونقول له عظمت العمل معانا يا رب، عظمت العمل معانا، واديتنا اكثر بكتير جدا من كل تصوراتنا، لانك انت وعدت بكده انك تملا الاحتياجات، تملا الاحتياجات. ثقتنا فيك يا رب بلا حدود. مش هنثبت نظرنا على انسان، ولا هنحط نظرنا في انسان، ولا هنتكل على انسان، لكن احنا هنتكل عليك انت وحدك يا رب، عليك انت وحدك. امين؟ امين؟ لو اتكلنا على الرب هل هنخزى؟ هل هنخجل؟ لو اتكلنا على الرب هيجي وقت نقول اتكلنا على الرب اتكلنا على الفاضي؟ عمرنا ما هنخجل او هنخزى، لان المتكلون على الرب مثل جبل. ما تقولوا معايا مثل جبل ايه؟ هاليلويا هاليلويا هاليلويا. اتكل على الرب من كل قلبك وانت هتشوف مجرى. الطلبه اللي بعد كده الطلبه الخامسه: واغفر لنا ذنوبنا. بس الطلبه دي مرتبطه بحاجه تاني، دي طلبه مشروطه: كما نغفر نحن ايضا. والحقيقه معلش هوقف عند النقطه دي، لان احنا بنتكلم عن الصلاه، وكان احد الحاجات اللي بفكر فيها ان اتكلم عن معطلات الصلاه، لكن ربنا حاول الدفء. مش هتكلم المره دي عن معطلات الصلاه، لكن هذكر اني اخطر معطل للصلاه حد يعرفه؟ الزنا، السرقه. ايه اخطر معطل للصلاه؟ عدم الغفران. عدم الغفران بيغيظ ربنا. لا انا مش قادر اسامحها، مش قادر، انا مش قادر اغفر لها، انا مش قادر اسامحها. لا، ظلمني جرحني كتير، لا انا مش هسامحه. واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن ايضا للمذنبين الينا. وانت غلطت في حقه قد ايه؟ وانت غلطت في حق الرب قد ايه؟ فاكر؟ خلي الروح القدس يفكرك. وانت غلطت في حقه قد ايه؟ سامحك ولا ما سامحكيش؟ سامحك؟ سامحك؟ زي ما هو سامحك لازم تسامح، زي ما هو غفرك لازم تغفري وتسامحي، وتسامحي من كل قلبك، من كل قلبك. أقوى رسالة هزت العالم. القاتل اللي قتل بنات كتير معرفش في ولاية ايه، وجه أبو أحد الضحايا وقال له أنا بسامحك. نزلت الدموع من العيون الحجرية. قوة الغفران، قوة الغفران. أكبر معطل من معطلات الصلاة عدم الغفران. لو أنت قاعدة في الاجتماع وفي قلبك مرارة من حد، مش قادرة تغفري له، مش قادرة تسامحيه، اعلمي انك بتعطلي صلاتك، بتعطلي صلاتك.
لما تكون مش قادر تسامح مراتك او انت مش قادره تسامحي جوزك وفي مشاكل عائليه بينكم وتقولوا مفيش بركه في البيت، انتوا اللي قافلين البركه، انتوا اللي مانعين البركه. لما تكون مزعل مراتك ستعاق صلاتك، ولما تكوني مش غفراله ستعاق صلواتكم، والدنيا مش هتبقى فيها بركة. لكن ارجعوا اختبروا التسامح، اختبروا ازاي تغفروا زي الرب ما غفر، هتشوفوا البركات جاية ازاي عليكم وعلى ولادكم. من اخطر الخطايا خطية عدم الغفران. طب حد يعرف الخطية اللي بعديها على طول اللي بتغيظ ربنا ايه؟ الكبرياء. الكبرياء. خلونا نطلع كمان. ما الكبرياء وحب الذات حاجه واحده. الايه؟ عدم الانكسار، عدم الخضوع. عدم الخضوع، لا كل دي تيجي تحت، لكن في خطيه ثانيه كمان. يعني الكبرياء يقاوم الله المستكبرين. يقاوم الله المستكبرين، اما المتضعين فيعطيهم نعم. داوود الملك العظيم يقول له من هو عبدك حتى تنظر الى كلب ميت مثل. انت كلب؟ ده انت جلاله الملك، ده انت جلاله الملك. اتضع قدام الرب. ايليا اللي ليه سلطان وليه تاثير، اللي كنا بنتكلم عنه حالا دلوقتي، اللي بيفتح السماء ويقفل السماء. عارفين ايليا لما كان بيجي محضر الرب ايه الوضع المميز لايليا؟ كان بيحط راسه. حد عارف سجود ايليا شكله ازاي؟ حط راسه في التراب قدام الرب من رجليه. عاوز يقول له ده مكاني يا رب، ده مكاني، ده مكاني في التراب امامك يا رب. انت تعلى يا رب وتتعظم وانا لا شيء. حد منكم عنده كبرياء؟ حد منكم عنده كبرياء؟ حد منكم متواضع؟ كلنا متواضعين، كلنا متواضعين. ربنا يدينا نتضع قدامه، ربنا يتضع. في خطيه تاني برضه بتنرفز ربنا مش عاوز اعدي عليه. حب المال. حب الذات، حب المال، حب الوطن فضل عليا. ايه تاني؟ في خطيه تاني بتنرفز ربنا. الزنا. نعم. تشفيف عن الخلاص. ايه؟ زارع. طبعا. ليه بتنرفز ربنا؟ عشان بيزرع خصومات بين الاخوه؟ طبعا طبعا. الزنا، النجاسه، محبة العالم، الكذب، عدم الرضا. حلو خالص. بس في خطية تاني بتنرفز ربنا. تجديف على ربنا. ايه التجديف على الروح القدس؟ الخطية الوحيدة اللي في الكتاب اللي لا تغفر. عارفين ايه التجديف على الروح القدس؟ اني ارفض صوت الروح القدس اللي بيقودني للتوبة. افضل ارفض صوت الروح القدس اللي بيقول لي توب وارجع. الخطيه الثانيه اللي انا بشعر كمان انها بتنرفز ربنا وتضايقه، الادانه. من انت حتى تدين عبد غيرك؟ بتنرفز ربنا لان اخوك اللي انت بتدينه ده عبد الرب، مش بتاعك انت، مالكش دعوه. هو عبد لسيده، ده مش بتاعك. لا لا لا، اصل فلان مش عاجبني، اصل فلانه مش عجباني، اصل فلان مش عارف بيعمل ايه. تعلموا دايما عاوزين كنيستنا تبقى كنيسه بلا دينونه، ما بندينش حد، ما بندينش حد. احنا بنبارك بس، وما بنتكلمش على بعض غير بالبركه مش بالاساءه. ولما يذكر اسم اي حد نقول ربنا يباركه ويحفظه، احنا بنصلي. طيب قولي له ليه لما اكون بدين غيري ده بيعطل الصلاه؟ اصل ما ينفعش ادين زياد واقول زياد اصله فيه وفيه وفيه واجي اصلي من اجل زياد. يعني منتهى النفاق، منتهى الكذب.
ما في الكنيسة أحبائي لا إما نصلي بعضنا لأجل بعض، لا إما ندين بعضنا بعض. إحنا هنعمل إيه في كنيستنا؟ هنعمل إيه؟ هنمكن المحبة من الجميع، والمحبة تستر كثرة من الخطايا. لما تلبس نظارة المحبة مش هتشوف خطايا. لما تلبس نظارة المحبة مش هتشوف عيوب الآخرين، لأن المحبة فعلا بتستر كثرة من الخطايا. معلش حبيت أقف عند النقطة دي، مش عاوزين صلواتنا تعاق. أهم 3 حاجات بيعيقوا الصلاة: عدم الغفران، الكبرياء، الإدانة. هل يا ترى في حاجة من دول موجودة في حياتك؟ هل في حاجة من دول موجودة في حياتك؟ إذا كان في حاجة من دول موجودة في حياتك هنصلي النهارده ربنا يلمسك. أمين؟ ناس كتير يقولوا لي إحنا مش قادرين نغفر. أنا مش قادر أغفر لأبويا، أبويا عمل حاجات كتير جدا معايا ومع أمي ومش قادر أغفر له. وبنصلي والروح القدس بيلمس وبيشفي. بيلمس وبيشفي. أو واحدة تعبت جدا مع جوزها مش قادرة تغفر، ربنا بيلمس وبيشفي وبيشفي الأعماق من جوه. ده عمل الروح القدس، الشفاء. أمين؟ يشفيك تماما، يشفيك تماما. لمسة شافية، لمسة تداوي كل الجراح، جراح السنين. الروح القدس بلمسة يقدر يشفيها. هللويا هللويا. طب احنا قلنا كم طلبة دلوقتي؟ أنا نسيتكم. كم طلبة؟ 5. نقولهم تاني مع بعض. نمرة 1 يتقدس اسمك. نمرة 2 نمرة 3 نمرة 4 سدد احتياجاتنا يعني. نمرة 5 اغفر لنا ذنوبنا. نمرة 6 ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. صلاة من أجل الحماية. صلاة من أجل الحماية. دايما كل يوم لازم تصلي من أجل حمايتك، من أجل حماية بيتك، من أجل حماية أولادك. ده دورنا. في فرق كبير بين أب وأم بيصلوا وبين أب وأم ما بيصلوش. يا بخت الأولاد اللي أبوهم وأمهم بيصلوا، يا بختهم. يا بخت الأولاد اللي ليهم أب وأم سهرانين قدام الرب، بيطلبوا حماية الرب، واقفين على الأسوار بيغطوا بيتهم بالدم وبيغطوا أولادهم بالدم وبيعلنوا حماية الرب. ولادنا محتاجين صلوات حماية باستمرار كل يوم. كل يوم ولادنا محتاجين نصلي يا رب احفظهم من أي تجربة. يا رب سيك أنت حواليهم، يا رب اضمن أنت سلامتهم. ونشكر الله الاستجابة تأتي سريعا. ربنا بيحمي، ربنا بيحفظ، ربنا بيحمي وبيحفظ. فترة بسيطة جاني ابني وقال لي بابا كان تعرض لحادثة كبيرة جدا. قال أنا شفت إيد الرب. وجه مش ممكن أنسى المشهد ده اللي مؤثر فيا جدا. جه حضني وقعد يعيط وهو في حضني ويقول لي الرب حفظني من أجل صلواتك لي. صلي من أجل ولادك. صلي من أجل ولادك. حطيهم قدام الرب. صلي من أجل حمايتهم ومن أجل حفظهم. في كل مرة أنت بتصلي، ده دورك، ده دورنا كمؤمنين. عاوزين يكون لينا طلبات محددة. يبقى أنا الذي كم طلبة؟ 6. قول معايا 6 طلبات. أول خطوة من خطوات الصلوات المقتدرة، الصلوات المقتدرة صلوات محددة. أنا داخل بصلي من أجل أشياء محددة. في حاجات أعرفها وفي حاجات ما أعرفهاش، الروح القدس هيعلمها لي خلال الصلاة. أمين؟ لكن الصلوات الهلامية اللي احنا نصلي واحنا مش عارفين بنقول ايه، ده يعني أرجو إن احنا نتخطى. طب عاوز أقدم درس عملي. احنا عندنا تحدي في الكنيسة، احنا بنبني الكنيسة. هنحط طلبة محددة النهارده، الكنيسة تخلص امتى؟ إن شاء الله بالعاشر. تخلص امتى؟ بالعاشر تخلص. لا 9. نهاية 9. الشهر 9. نهاية 9. نهاية الشهر 9.
يمكن ولادها تبقى بدري، تبقى 8 شهور. بداية التاسع. كم واحد عنده إيمان؟ من النهارده هنبدأ نصلي. الكنيسة هتخلص امتى؟ قولوا معايا. لعله سمعوا الرب. قولوا يا رب الكنيسة هتخلص. في ناس ما بتقولش. في ناس ما بتقولش. قولوا معايا. يا رب الكنيسة هتخلص. امتى هتخلصها يا رب؟ امين امين. هي دي الطلبة المحددة. يعني حسب مشيئتك. امين. بس احنا هنحدد. ممكن يقول لنا خلاص امين، بس انا عاوزها تبقى في اخر التاسع. لكن احنا بنحدد الطلب. خلينا طيب ننقل للنقطة الثانية أو للخطوة الثانية من الصلوات المقتدرة. نمرة 2، دور على وعد كتابي يأيد صلاتك. دايما وانت بتصلي دور على وعد كتابي تستند عليه، يكون هو سندك وهو أساس إيمانك. في رسالة روميا إصحاح 10 عدد 17، تعالوا نقرأ العدد المهم ده. وقتي أخباره إيه يا أسيس؟ أخلص ولا أتكلم شوية؟ لا شوفوا الوقت أخبار، إحنا محتاجين نصلي. تدوني وقت تاني، تدوني 10 دقايق تاني؟ امين. احنا عاوزين نصلي، احنا جايين عشان ايه؟ نصلي ونعمل ايه؟ ونتغير. والنهارده هضيف لكم كلمه تاني، ونغير. يبقى احنا جايين عشان نصلي ونتغير وايه؟ ونغير. هنغير في اسم يسوع. هنغير في اسم يسوع، هنشوف مجد الرب في اسم يسوع. نحن نمتلك اعظم قوه في الوجود، قوه الصلاه. هننقل الجبال في اسم يسوع. الجبال هتتحرك في اسم يسوع. هنقول للجبال انطرحي في البحر، وهنشوف بعينينا مجد الرب في اسم يسوع. مفيش حاجه هتقف قدامنا، لان احنا كنيسه المسيح المنتصره، ونحن نمتلك، قولوا معايا، قوه الصلاه. إذا الإيمان بالخبر والخبر بكلمة الله. السنة اللي فاتت يمكن أنا لمحت لكم عن الأمر ده مؤكد، وأنا بتكلم عن الإيمان قلت إيه أساس الإيمان؟ لازم نبني إيماننا على مش مشاعرنا ولا على أحاسيسنا، لكن لازم نبني إيماننا على كلمة الله. كلمة الله في الأصل بتيجي في اليوناني بتيجي بكلمتين مختلفتين. كلمة الله ساعات تيجي بمعنى لوجوس. في البدء كان اللوجوس، وكان اللوجوس عند الله. وساعات الكلمة بتيجي بمعنى ريما. هو ايه الريما؟ ايه الفرق بين اللوجوس وبين الريما؟ هنا الكتاب بيقول الإيمان بالخبر والخبر بالريما مش باللوجوس. وانا بقرا الكتاب كل يوم. كم واحد بيقرا الكتاب كل يوم؟ في ناس ما رفعتش ايديها. كم واحد بيقرا الكتاب كل يوم؟ واحد يقول لي انا بصلي كل يوم لكن ما بقراش الكتاب كل يوم. الاثنين ما ينفعوش. يعني زي واحد يقول لي انا باكل بس ما بشربش. الاثنين مع بعض، لا بتاكل وبتشرب، لا اما ما ينفعش. فواحد بيصلي يبقى بيصلي وفي نفس الوقت بيعمل ايه؟ وبيقرا الكتاب. لازم تقرا الكتاب، لان لازم صلاتك تعتمد على الاساس الكتاب. احنا هنا كنيسه كتابيه، بنؤمن بكل الكتاب. كل الكتاب هو موحى به من الله، وبنستمد ايماننا من الكتاب المقدس، وبنبني اي ايمان على شيء قوي وهو كلمه الله. وانا بقرا الكتاب كل يوم، وانا بقرا اللوجوس، فجاه ينور قدام عينيا الريما، الوعد. ربنا يروح مكلمني من آية أنا قريتها كتير قبل كده، لكن المرة دي ربنا بيديهاني ريما. ربنا بيديهاني وعد خاص ليا. هانذا معك وأحفظك. السكة اللي أنا ماشي فيها دي ربنا اداني ريما خلاص. قال لي إن هيبقى معايا وهيحفظني في الطريق اللي أنا ماشي فيه. أمين؟ أمين؟ كم واحد اختبر اللي أنا بقوله ده قبل كده؟ وهو بيقرأ الكتاب فجأة لقي ريما، لقي وعد.
ربنا طلع له وعد، ربنا كلمه في الكتاب، امسك بقى بالوعد ده وطالب الرب بالوعد ده. خلي ايمانك يبقى دايما مبني على وعد من الكتاب المقدس. احد رجال الصلاه المشهورين جدا اللي ليه اختبارات عظيمه وليه معجزات عظيمه. يا جماعه في معجزات هتحصل بيننا الوقت اللي جاي ولا لا؟ احنا بنينا الكنيسه الكبيره لكن هيبقى فيها معجزات؟ ايه يا سيسي؟ بالتاكيد هيبقى فيه معجزات. ليه هيبقى فيه معجزات؟ ممكن ما يبقاش فيه. هيبقى فيه معجزات؟ ليه هيبقى فيه معجزات؟ لأن يسوع حي. لأن يسوع هو أمس واليوم وإلى الأبد. لازم معجزات تحصل وسطينا، لازم هنشوف ايد الرب وهو بيصنع معجزات وسطينا، هنقول له تعالى بمجدك وسطينا. كنت بسأل جناب القسيس الكنيسة دي تشيل كام؟ فقال لي تشيل 500، بنعمة الرب يبقى أكتر من كده، ونشوف مجد الرب فيها. ونشوف ايد الرب فيها، ونشوف معجزات الرب فيها، ونقول للناس يسوع إلهنا حي. يسوع إلهنا بيعمل. يسوع إلهنا بيشهد عن الكلمة معا، شهد الله معهم بآيات وعجائب وقوات تابعة. يسوع بيعظم العمل معانا. احنا مش بنقدم محاضرات، لكن احنا بنتكلم عن إله حي. احنا مش بنقدم نظرات فلسفية، لكن احنا بنعلن إعلانات سماوية. أمين؟ حدد طلباتك. نمرة 2، دور على وعد كتابي. وانت بتقرا الكتاب ما تطلعش من قرايه، ما تطلعش من قدام الرب غير بوعد. خد وعد، خد ريمه واستند على هذا الوعد. طيب خلينا نطبق الكلام ده بصوره عمليه. ايه اكتر حاجه احنا بنصلي من اجلها؟ تغيير ولادنا، صح؟ واحده مؤمنه جوزها مش مؤمن او ولادها مش مؤمنين، فهي بتصلي من اجل ولادها. طيب هل في وعود في الكتاب خاصه بتغيير ولادنا ولا احنا بنصلي كده وخلاص؟ ربنا هيغيرهم ولا مش هيغيرهم؟ ليه؟ في وعد في الكتاب بيقول كده؟ تعالوا نشوف. فأعمال 11:14 وهو يكلمك كلاما به تخلص أنت وأهل بيتك. فأعمال 16:31 فقال آمن بالرب يسوع إذا كان فيليبي فتخلص أنت وأهل بيتك. يبقى في وعود تقول إن ربنا هيخلص أهل بيتنا. مع كل مسلم عابر بيتواصل معايا بطلب منه، بقول له صلي من أجل كل أهل بيتك. وقد ايه مبسوط ان في واحده مسلمه كرديه من العراق جت للرب وجابت اختها كمان للمسيح، تواصل معايا باسم عاشقه المسيح. ما شفتش حد بيحب الرب زيها. ما شفتش حد بيحب الرب زيها، بتحب الرب فعلا بجد. تقول لي انا بعشق الرب. هي كانت مريضه بالسرطان ويسوع شفاها، ويسوع شفاها، فبتحبه من كل قلبها، ودايما مسميه نفسها كده انها عاشقه المسيح. بقول لهم وبقول لكل حد اذا كان ربنا بدا معاك يبقى ناوي على البيت كله، ناوي على الاسره كلها. آمن بالرب يسوع المسيح فتخلص. قول معايا انت واهل بيتك. اذا في وعد اقدر استند عليه. انت قلت كده يا رب، انت مش جبتني ليك وهتاخدني معاك السماء وابني هيلقى في الجحيم، لكن كل ولادي هيبقوا ملك ليك. انا مش هقبل يا رب ان في بيتي يبقى فيه ظلف لابليس. انا ما اعرفش فين احشاء المؤمنين تجاه اسرهم. فين احشائنا تجاه اسرنا؟ هل بنصلي بدموع من اجل اسرنا؟ من اجل الناس اللي لينا، الناس اللي بنتقابل معاهم؟ هل بنقول زي ارميا ليت راسي ماء وعيني ينبوع دموع؟ نفسي اشوف مؤمنين بيبكوا عشان خاطر خلاص النفوس. نفسي اشوف فعلا واحده او واحد بيبكي لان قلبه موجوع على النفوس ونفس النفوس تيجي للرب. الناس بتبكي على ألمها، تبكي على مشاكلها،
لكن كم واحد يقول زي ما قال الرسول بولس: لي حزنا ووجعا في قلبي لا ينقطع، ليه يا رسول بولس؟ من اجل اقربائي وانسبائي حسب الجسد. اتمنى ان ربنا يوجد ده جوانا. دي احشاء المسيح يا احبائي، دي احشاء المسيح. اتمنى في كنيستنا الاحشاء دي تبقى موجوده جوانا، الرغبه الحقيقيه في خلاص كل النفوس. الناس اللي حوالينا، اهلنا، قرايبنا، عشيرتنا، اللي نعرفهم، اللي بنتعامل معاهم، يبقى في قلبنا رغبه وحنين انهم يدوقوا اللي احنا دقناه ويختبروا اللي احنا اختبرناه وينالوا الخلاص ويبقوا معانا في السماء. انا قلت حاجتين خلاص مش هطول. نمره واحد، خليك محدد في طلباتك. نمره اتنين، دور على وعد كتابي، على وعد كتابي تتمسك بيه يأيد الطلبة اللي انت بتطلبها. خلي ايمانك يبقى مسنود على وعد كتابي. واحد رجال الله الرائعين اللي اثروا في الصلاه في العالم كله، كان لما حد يطلب منه يصلي من اجله يقول له خلاص عنده اوضه بتاعت صلاه، يقول له هاخدك ونخش الاوضه، ويقول كده الاوضه دي مفيش مره دخلنا وطلعنا فارغين، لازم ربنا بيستجيب وبيصنع معجزات. كان دايما يسال السؤال ده لاي حد طلب الصلاه من اجله، يقول له انت عاوز تصلي من اجل ايه؟ يقول له من اجل كذا. يقول له طيب خدت وعد كتابي من الرب نقدر نصلي من اجله؟ يقول له لا. يقول له طب لما تاخد وعدك بقى تعالى. مش هدخل لمحضر الرب غير وانا معايا الشيك الماضي. الشيك الماضي هي كلمه الله، هي وعد الله. هطالب الرب بوعود واقول له يا رب انت قلت. اذا الايمان بالخبر والخبر، قولوا معايا، مش هننسى الريمه ابدا، مش هننسى الريمه. وفي كل يوم واحنا بنقرا الكتاب المقدس هندور على ايه؟ هندور على الريمه. يا رب عاوزين كلمه خاصه منك، عاوزين وعد خاص منك. كلمنا يا رب، كلمنا، ادينا وعدك، ادينا وعدك. افتح اذاننا يا رب عشان نسمع وتكلم الينا. تكلم يا رب لان عبدك سامع. واثقين يا رب ان كل كلمه بتقولها هتتم. السماء والارض تزولان لكن كل كلمه بتقولها لازم تتم يا رب، لانك انت الاله القدير. مصدقين يا رب حتى لو كان الواقع حوالينا مختلف تماما على كل اللي انت بتقوله، احنا مش مصدقين الواقع لكن مصدقينك انت يا رب، لانك انت اله صادق وامين. عمرك يا رب ما قلت كلمه يا رب وكانت كذب، عمرك يا رب قلت كلمه ورجعت فيها، لكن يا رب انت دائما تقيم كلامك. هللويا. بنستند على كلامك، بنستند على كلامك. واقفين على الصخر يا رب، مش واقفين على الرمال، لان الصخر هو كلامك يا رب. تيجي الرياح وتخبط زي ما هي عاوزه، لكن احنا واقفين على الصخر مصدقين انك قلت يا رب، ومصدقين يا رب انه نحو زمان الحياه سيتم كل ما كلمتنا بيه. تعالوا نقف قدام الرب ونصلي، تعالوا نقف كلنا ونصلي. يا ريت هدوا لنا الانوار لو سمحتوا. عاوزين نطبق الكلام اللي احنا قلناه. عاوزين نطبق الكلام اللي احنا قلناه. أول حاجة هنصلي لها دلوقتي، هنصلي من أجل الكنيسة تخلص. يلا كلنا نتحد في الطلبة دي. يلا كلنا نتحد في الطلبة دي. في ناس مش قادرة تتحد معانا لأنها مشغولة بأمورها الخاصة. قبل أمورك الخاصة لو سمحت. خدوا بالكم أبانا الذي الست طلبات، الثلاثة الأولانيين خاصين بملكوت الله، وبعد كده الثلاثة التانيين خاصين بيا. اطلبوا أولا ملكوت الله وبره. اتعلم دايما في صلاتك قبل ما تطلب لنفسك، اطلب للكنيسة واطلب للآخرين. خلي نفسك في الآخر. خلي نفسك في الآخر. أمين؟ أمين؟ الكتاب علمنا كده. الكتاب علمنا كده. أبانا الذي علمتنا كده. هنطلب مجد ربنا في الأول، هنطلب لعمل ربنا في الأول. يمكن تكون بتدور على بيت وهتصلي وربنا هيديك بيت حلو، لكن اطلب من أجل بيته هو في الأول. اطلب من أجل بيته هو في الأول. كم واحد متحد معايا في الصلاة من أجل الكنيسة؟ كم واحد متحد؟ اللي رافعين إيديهم بالتحديد؟ اللي رافعين إيديهم بالتحديد معايا في الصلاة؟ طب تعالوا نمسك إيدين بعض لمدة دقيقة عشان نعلن عن اتحادنا في الطلبة دي.
قد ايه المنظر ده ربنا بيحبه. يلا احنا بنصلي من اجل عمله يا رب، بنصلي من اجل الكنيسه في اسم يسوع. انت شايفنا يا رب دلوقتي، صلي من اجل عملك جوه الكنيسه، يكون مجدك واضح باين، نفوس تخلص، نفوس تعرفك. احنا ماسكين ايدين بعض بنقول له احنا جسدك يا رب يسوع، احنا جسدك، احنا جسدك، احنا جسدك. صلاتنا هتصنع فرق يا جماعه، صلاتنا هتصنع فرق عظيم، وهنشوف نفوس بتخلص، وهنشوف نفوس بتعرفك، وهتجيب ناس كتير مسلمين ومسيحيين في اسم يسوع يعرفوك ويشهدوا عنك. هاليلويا هاليلويا. معلش اخرجي بره دايرة نفسك لمدة دقيقة واحدة. عاوزين نصلي من أجل الكنيسة، عاوزين نصلي من أجل الكنيسة، بنصلي من كل قلوبنا يا رب، بنصلي من كل قلوبنا يا رب، بنعمق الطلب وبنرفعه كمان، لأنك عظيم، لأنك قدير. ورينا مجدك. اشكرك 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 وبارك. انت الاله العظيم. رفع قلوبنا اليك يا فتح لنا باب الرحمه، ادخل قبل ايديك ممدودا بحياه. رفع قلوبنا اليك يا فتح لنا باب الرحمه، ندخل قبل ايديك الممدودا حياه. ملناش غيرك انت الهنا الحي بنترشاك، جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة. ملناش غيرك انت الهنا الحي بنترشاك، جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة. يا ابانا يا متجلى من غيرك انت يا حلم، مين يجدد املنا لحياة في ملء الرضا. يا ابانا يا متجلى من غيرك انت يا حلم، مين يجدد املنا لحياة في ملء الرضا. ملناش غيرك انت الهنا الحي بنترشاك، جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة. ملناش غيرك انت الهنا الحي بنترشاك، جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة. انت الاله اللي قلت لن يحزن الضالين، منتظر نفسي ورجاء بالحمد لك والدعاء. انت الاله اللي قلت لن يحزن الضالين، منتظر نفسي ورجاء بالحمد لك والدعاء. ملناش غيرك انت الهنا الحي بنترشاك، جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة.
منساش اللي ده ملناش غيرك انت إلهنا الحي بترشى شايل ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة ملناش غيرك انت إلهنا الحي بنترشى شايل ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة يا أبانا توبنا ليك وفد علينا بنعمة تخلي شوقنا إليك بحب الإله يا أبانا توبنا ليك وفد علينا بنعمة تخلي شوقنا إليك بحب الإله ملناش غيرك انت إلنا الحي بنترشى جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة ملناش غيرك جايين ناحية قلبك بابا الكل من احنا صلاة عدي وزور اللي بالك او كان تحت المرض واشفي المطروح وكل ما نصدق انك شفاء عزي او كان تحت المرض واشفي المطروح وكل ما نصدق انك شفاء ملناش غيرك انت جايين ناحية قلبك بابا الكل نحن صلاة ملناش غيرك انت إلهنا الحي بنترشى جايين ناحية قلبك بابا الكل نحن صلاة عسي المحسن وزيد منسوب الفرح له ده مفيش غيرك يعين المسمى فوق الشفاء عسي المحسن وزيد منسوب الفرح له ده مفيش غيرك يعين المسمى فوق الشفاء ملناش غيرك انت إلهنا الحي بنترشى جايين ناحية قلبك بابا الكل نحن صلاة ملناش غيرك انت إلهنا الحي بنترشى جايين ناحية قلبك بابا الكل نحن صلاة خلينا نواصل الصلاة. ربنا هيعمل حاجات كتير جدا وسطنا. الشيء الثاني اللي انا مشغول نصلي من اجله، صلي من اجل عدم خطيه عدم الغفران لو كانت موجوده جوه قلبك وخطيه الادانه للاخرين. غمض عينيك كده وخلي الروح القدس يفحصك. هل اتكلمت على حد كلام مش كويس؟ خلي الروح القدس يفحصك. هل الروح القدس يفحصك؟ ربنا عاوز يقول لك عاوز اديكي عينيا تشوفي بيها، وعاوز اديكي احشائي تحسي بالناس بيها، احشاء المسيح. اذا كان في قلبك عدم غفران قولي له تعالى المسني. هيجي يلمسك دلوقتي، هيجي يلمسك. هتشعري بايديه وهي بتلمسك وبتشفي اعماقك من جوه، وهي بتشفي كل مراره من جواكي. صلي صلي. واذا كان الشيطان بيستخدمك تدين غيرك قول اشفيني يا رب من الخطيه دي. اذا كان مش عاجبك العجب قول له اديني عينيك يا رب، اديني عينيك، اديني عينيك علشان اقبل الاخرين، احبهم، مش اقبلهم بعيوبهم لكن ما اشوفش حتى عيوبهم يا رب. اديني عينيك انت، عينيك اللي شايفاني حلو وانا عارف كل قبح فيا يا رب، وانا عارف كل قبح فيا. اشفيني اشفيني اشفيني
اشفي نفسي، اشفي. اشفيني يا أحشائي من كل ضعف فيا، اشفيني من قلبك الشهوة ومن الخطية، اشفيني محتاج لك يا فدية، اشفيني اشفيني اشفيني. لمسة شفاء، لمسة حياة، تمتني بإيدك، أنت الإله. أنا عندي إيمان تشفيني الآن لو هلمس طوبك، أنت الحنان. لمسة شفاء، لمسة حياة، تلمسني بإيدك، ما أنت الإله. أنا عندي إيمان تشفيني لو هلمس طوبك، ما أنت الحنان. اشفيني من كل ضعف فيا، اشفيني من الشهوة ومن الخطية، اشفيني محتاج لك يا فدية، اشفيني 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 من كل ضعف فيا، اشفيني الشهوة والخطية، اشفيني محتاج لك يا فدية، اشفيني اشفيني اشفيني. بالمال والبطول طالب غفران بدم المسلوب، بمسك في ايديك وبصدق فيك يا يسوع، اشفيني انا راجع ليك، اشفيني من كل ضعف فيا، اشفيني من الشهوة ومن الخطية، اشفيني محتاج لك، أنا محتاج لك يا فدية، اشفيني اشفيني من عدم الغفران، اشفيني من كل ضعف فيا، من الشهوة ومن الخطية، اشفيني محتاج لك يا فدية، اشفيني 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 يا يسوع، اشفيني. استاذنكم كلنا نقوم عشان نكمل صلاه، معلش يا دقايق، الا اذا كان في سبب مرضي يمنع ان احنا نقف ونصلي. احنا نختم ترنيمة صلاح، بنقول اشفيني، يشفيني يسوع المسيح، يشفيني من خطيتي اللي صار سنين بحارب فيها وبتغلبني كثير مرات، ومرات قليل اللي بغلب، من كل عادات وميول للشر، ميول سيئة، صلوات كثيرة وغزيرة لأجل أولادنا، لأجل بناتنا، لأجل أمور وأشياء تتغير، لأجل النهضة، لأجل ملكوت الله، لأجل كنيسة تمتد إلى اليمين والشمال، لأجل نهضة حقيقية تحتاج إلى صلوات مقتدرة،
لأجل أن تصحى الكنيسة عروس المسيح العذارى الحكيمات اللي ناموا. الاثنين ناموا. يلا نصحى مع بعض. يلا اسمع صوت الرب كلمنا اليوم الرب كلمنا أحبائي. تعالوا نتغير واحنا نصرخ للرب. وعارف أنا عايز شيء واحد منك، صدق المكتوب وخلي نفسك في الصلاة والإيمان طويل. ياما مرات شفت أشخاص بيصلوا بإيمان وقدام عيوني حد أعمى وعلى عينه غشاوي، قدام عيوني راحت الغشاوي وكان أعمى وأشياء أعظم من ذلك صدقوني. وهذه أشياء منظورة. أنا أريدك أن ترى الأشياء غير المنظورة بالإيمان. مش الرب قال ليه الواقع والتيار الجارف اللي هو التيار العيان بتصدقوا مرات أكثر؟ الإنسان روح له نفس يسكن في جسد. أمين؟ إحنا روح نغذي الروح. صدق الكتاب، ما تصدقش العامة، ما تصدقش العيان. يسوع قادر، يسوع حاضر، يلمس كل المحتاجين، يفرح المسكين. يسوع قادر، يسوع حاضر، يلمس كل المحتاجين، يفرح المسكين. أؤمن بسلطانه تخرج منه قوة بي وأكون صحيحا. حط ايدك على الدم بمجده. أؤمن بسلطانه تخرج منه قوة بي وأكون صحيحا بمجدي. قول معنا تاني. يسوع قادر، يسوع حاضر، يلمس كل المحتاجين، يفرح المسكين. يسوع قادر، يسوع حاضر، يلمس كل المحتاجين، يفرح المسكين. خبز البنين صار لي، حمل عني أوجاعي. إن أسست شخصه القدير، غير المستطاع يصير. خبز البنين صار لي، حمل عني أوجاعي. إن أسست شخصه القدير، غير المستطاع يصير. يشفيني يشفيني يشفيني. يسوع المسيح يشفيك، يشفيك، يشفيني. يسوع يشفيني، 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 يشفيني. يسوع المسيح وغير المستطاع يصير، وغير المستطاع يصير. هاليلويا، هاليلويا. كم واحد يقدر يقول شفاني يسوع المسيح؟ قولها بصوت عالي. شفاني يسوع المسيح، شفاني يسوع المسيح. ليه كل كرامة ومجد إلى الأبد.